السلام عليكم. هذا الفيديو هذا ديال اللي كيمشي كيهضر عليه لواحد youtubeur اردني، مشى لمنطقه مغنيه اللي هي منطقة حدوديه ما بين المغرب والجزائر. صور واحد الفيديو اللي اعترفوا هذوك التجار اللي من الجزائر اللي في منطقة مغنيه بانهم كيجيبوا التوابل والدواجن من المغرب. الغريب في الامر انهم بمجرد ما دار هذا الفيديو من بعد 24 ساعة تم مسح وازالة هذا الفيديو. لحد الان مازال ما كاين حتى شي توضيح من هاد ال youtubeur باش يفصل لينا علاش مسح هذا الفيديو بالضبط والخلفيات اللي جعلته انه يمسح الفيديو. للاشارة، شكرا للتجار الجزائريين اللي كيعترفوا بالصناعة المغربية، ومن هذا المنبر هذا كنشكروهم لانهم كيقولوا وكيعترفوا بهذا لسانهم بان الطاجين مغربي والعطريه مغربية. الدور ديالهم انهم كيبيعوا ديك العطريه، اما الاصل فهو من المغرب. شكرا لكم على المتابعة والى فيديو قادم ان شاء الله.